جيان آخر تكنولوجيا وأسواق ما كيفهاش. هذه لايتك ولا بلاش؟ جيان ما يغلى عليك شيء. ما يغلى عليك شيء. ايتك على قناه التونسيه. مرحبا بكم الناس الكل، معكم محمد علي السويسي كالعاده في الرونديفو الثاني في جمعتنا هذه نحكيو على شو فما جديد في التكنولوجيا في تونس والعالم. هذا شو عندنا اليوم في ايتك. اليوم في ايتك لينسات تحضر في روحها النت لينكس داي. سوني تطلق سون سمارت فون اكسبيريا زد 1 في تونس. 9 ابليكاسيونات يتم تطويرها في اورانج ديف سنتر في المرحله النهائيه من بروجي انتربريز بيلوت. مرحبا بكم في ايتك. ونبداو ايتك من الاخبار اللي كملنا به موعدنا المره اللي فاتت. قلت لكم فما سمارت فون باش يتلانسا في تونس، سمارت فون من اشهر ما فما في العالم. السمارت فون هذا موجود هنا في الاستوديو، هو السوني اكسبيريا زد 1. السمارت فون هذايا باش يكون موجود في تونس في الاسابيع الجايه. التفاصيل نتاع السمارت فون هذايا في الفيش تكنيك نتاع سوني اكسبيريا زد 1. بعد نجاح الاكسبيريا زد في 2013 سوني قررت انها تزيد تبني على النجاح هذايا وتخرج جامه جديده تكون حاضره اكثر واكثر وقادره على المنافسه. هاك علاش في الليفا في برلين ظهر الاكسبيريا زد 1. في نفس المده في سبتمبر 2013 تم اطلاق السمارت فون هذايا. Ladies and gentlemen, this is the much anticipated Xperia Z1. الاكسبيريا زد 1 نلقاو فيه نفس الاكران تاع تلفز برافيان تاع الماركه اليابانيه. لي زيكران تري لومينوس اللي يخدموا على تحسين التصويره. الاكران هذا كبره 5 بوس، هو اكران فول اتش دي. الاكسبيريا زد 1 مصنوع اساسا من بلار في الظهر وفي الفساد، حاجه من الحاجات اللي تخليه يوزن 170 جرام. كالعاده الاكسبيريا زد 1 يستمد القوه نتاعو من التكنولوجيات نتاع السوني فيما يخص لاباري فوتو، والمره هذيا تحط فيه اباري فوتو 20.7 ميجا بيكسل مع فلاش ليد وقادره على انها تصور فول اتش دي. الاكسبيريا زد 1 كيما الاكسبيريا زد عنده القدره انه يغطس تحت الماء لمسافه متر واحد والمده ما تفوتش نص ساعه. هات نحكيو توا على البروسيسور والقوه نتاع السمارت فون هذايا. الاكسبيريا زد 1 يخدم ببروسيسور سناب دراجون 800، ان بروسيسور كواد كور كادونسي à 2.2 جيجا هرتز، لقى فيه 2 جيجا دو رام وكاباسيتي دو ستوكاج 16 جيجا مع سلوت نتاع ميكرو اس دي باش تنجم تكبر الميموار وتخلط حتى 64 جيجا. الاكسبيريا زد 1 يخدم اول ما تعملوا ديماراج بالاندرويد جيلي بين 4.2، لكن من بعد تنجم تعملوا ميزاجور لل 4.3 وتستنى الميزاجور نتاع ال 4.4 كيت كات. في السمارت فون هذا نلقاو لا تكنولوجي وان تاتش واللي فيا الان اف سي تخليه كومباتيبل مع اكثر من 100 ماكينه خارجه من عند سوني، دي تابلت، دي بي سي، تلافز، والكلهم يساعدوك باش تعمل بارتاج دو كونتوني وتنجم تستعمل حتى السمارت فون نتاعك كتيليكوموند مثلا للزيكرون نتاع برافيا. السمارت فون هذا باش يتلانسا في مده ما تفوتش 20 مارس في تونس، سومو باش يكون في حدود 1,600,000. نجاح الاكسبيريا زد 1 خلى سوني تخمم في سمارت فون واحد اخر لكن اصغر في التاي، او علاش لانسيت الاكسبيريا زد 1 كومباكت. السمارت فون هذا زاد باش يكون موجود في تونس في الاسابيع الجايه. الاكسبيريا زد 1 كومباكت هو سمارت فون نلقاو فيه نفس الخاصيات نتاع الاكسبيريا زد 1 لكن يجي اصغر في التاي في اكران 4.2 بوس. السمارت فون هذايا باش يكون حاضر في تونس بسوم في حدود 1,400,000. ولكن من جهه اخرى نحضروا رواحنا للفابلات نتاع سوني الاكسبيريا زد الترا اللي باش تكون حاضره في المارشي التونسي في المده الجايه. كان هذا كلامنا اليوم على السوني اكسبيريا زد 1. قريبا باش نحكيو على السوني اكسبيريا زد 2 وقتها يتلانسا، وقتها يظهر في الموبايل وورد كونغرس في برشلونه بعد ايامات. لكن زاد في الايامات الجايه باش يكون موعد مع 2 سمارت فون باش يكونوا منافسين للسمارت فون فار نتاع سوني. السمارت فون الاولاني هو لو جالكسي اس 5، السمارت فون الثاني هو لو ايفون 6. لحد الان فما مئات الاشاعات اللي تحكي على لي 2 سمارت فون هذوما. لمينا اهم ما فما من الاشاعات هذوما في روبورتاج سبيسيال باش يكون موجود في تك نيوز بعد لحظات.
التك نيوز اللي باش تبدا بايفينمون تم تنظيمه في اول الجمعه هذه في الانسات من تنظيم نت لينكس. شنو الايفينمون هذايا؟ تابعوا معنا. مع قربنا للاشهر الاخرانيه من السنه الجامعيه، الكلوب نتاع الانسات يبداو يتحركوا وينظموا مجموعه من التظاهرات الكبيره. المرة هذه الدور متاع الكلوب نت لينكس اللي موجود في مجموعة أخرى من الجامعات يحضر في روحه للنت لينكس داي في أفريل الجاي، واللي يجي في إطار جورني ناسيونال ديتيك. نت لينكس داي المرة هذه باش يشهد النتيجة متاع التشالنج اللي ركز عليه الكلوب نت لينكس في كونفرنس دو بريس نظمها أول الجمعة في الإنسات. عسلامة، أنا مريم جيزاني ممبر من الكلوب نت لينكس. اليوم صارت لا بريزونطاسيون نتاع التشالنج دو بروجي اللي اورغانيزي بار لانسي الانسات سوبكوم وليزيتكوم اللي هما لي 4 فاكولتي اللي فيهم نت لينكس توا. التشالنج هذايا سي ان تشالنج دو 2 موا، سي ان تشالنج ديدي اي دو بروجي ou d'idées surtout innovatives ou créatives اللي تنجم تعمل une différence. التشالنج هذا توفى l'inscription نتاعو le 9 février. C'est un challenge qui sera jugé في la journée nationale d'éthique اللي هي le 13 avril في الإنسات، où il sera jugé par un jury de professionnels, un jury international زيدا، باش تكون البري نتاعو باش يكون 2000 دينار. دونك حكينا على لي ديتاي دانسكريبسيون وعلى لا شارت نتاعو وعلى كيفاش باش تصير البروجي هذايا tout au long des 2 mois. والفيرديكت sera lancé annoncé في la journée nationale d'éthique le 13 avril في الإنسات. فوالا. الكلام على التشالنج هذا طغى على الحديث في الكونفرنس، يقعد برشا سسبانس فيما يخص البروغرام الكامل بالنسبة لنت لينكس داي. في أخبارنا في العالم، سامسونج بعثت لي زانفيتاسيون للصحفيين باش يحضروا في الامباكت 5، ليفينمون اللي من خلاله باش يتم الكشف على الجالاكسي اس 5 في الموبايل وورد كونغرس نهار 24 فيفري في برشلونة. سامسونج ترجع للموبايل وورد كونغرس باش تكشف جديدها بعد ما استثنت الجالاكسي اس 3 والجالاكسي اس 4 من انهم يظهروا في برشلونة. لحد الآن لي رومور اللي تحكي على الجالاكسي اس 5 تقول اللي باش يكون ظهره اون كوير، باش يكون فيه ان اكران 5.2 بوس، ريزوليسيون تاعو 1440 x 2560 بيكسل، في مصورة 16 ميجا بيكسل، ان بروسيسور كواد كور سناب دراجون 800 كادونسي à 2.5 جيجا هرتز، 3 جيجا دو رام و 3 كاباسيتي دو ستوكاج 32 64 و 128 جيجا. من جهة أخرى كل ما ذكرت الإشاعات فيما يخص الجالاكسي اس 5 تظهر أخبار تحكي على الايفون 6. الايفون 6 متاع ابل امكانيه انه يخرج اون 2 موديل، ان موديل كبرو 4.8 بوس باش يكون ليكرون تاعو فول اتش دي، وان اكرون اقرب للفابليت باش يكون كبرو 5.5 بوس باش يكون الريزوليسيون تاعو 2K يعني 2270 x 1280 بيكسل. من المنتظر انه في السمارت فون متاع ابل نلقاو لاباري فوتو 10 ميجا بيكسل، لكن الاخبار اللي تحكي على انه باش يكون اون فيغ سافير تقع ديما اخبار ضعيفه. من جهه اخرى نستناو انه الايفون 6 ولا لي ايفون الجايين من ابل يخدموا بالاي او اس 7.2، بما انه نسبه قويه انه الاي او اس 7.1 يخرج في شهر مارس. السؤال اللي يطرح نفسه اليوم، وقتاش باش يخرجوا لي سمارت فون هذوما؟ من المنتظر انه سمارت فون نتاع سامسونج باش يكون حاضر في الاسواق العالميه في اخر مارس ولا اول افريل، ومن المنتظر زاد انه لي سمارت فون نتاع ابل ماهوش باش يبطاو برشا على المنافسه، بما انه ابل ماهيش ناويه انها تخلي سامسونج تاخذ عليها السبق وتخلي الجالاكسي اس 5 وحده في الاسواق العالميه. نرجع اليوم نحكيو على سوني من جديد، لكن مش نحكيو على لا جاما نتاع لي بي سي سوني فايو. سوني قررت انا باش تنسحب من مارشي لي بي سي وتبيع فايو للفون دانفستيسمون جابان اندستريال بارتنرز. ابتداء من الشهر الجايه فايو ما عادش باش تكون ماركه تابعه لسوني وتباعت ب 300 مليون اورو. نذكركم انه البار دو مارشي نتاع سوني في السيكتور نتاع لي بي سي هي 2%. سوني اللي بدات مشوارها مع لي بي سي من 1996 ما نجمتش تكون حاضره بقوه وتخرج جام اللي قادر على المنافسه في المارشي العالمي، خاصه وانه فما اسامي اخرى تلقى في نجاحات كبيره. سوني اختارت بالديفيزيون فايو نتاعها ان تنافس مباشره الماك نتاع ابل، لكن كانت تجربه خاصه بالنسبة للشركة. سوني فايو باش تنسحب من المارشي انترناسيونال باش تولي ماركة مواجهة للسوق اليابانية. كمان تك نيوز توا نحكيو على لي زابليكاسيون موبيل. لي زابليكاسيون موبيل كانوا المحور نتاع ايفينمون هام في اول الجمعة نظمته اورانج تونيزي في الاورانج ديف سنتر، حكيت فيه على دي زابليكاسيون مخصصين للشركات التونسية تم تطويرهم في الاورانج ديف سنتر. شنو ليفينمون هذايا؟ تابعوا معنا الروبريك سبيسيال ابليكاسيون. مرة أخرى أورانج تونيزي في قلب الحدث فيما يخص الديفلوبمون دابليكاسيون في تونس، وكالعادة
في إطار البروغرام ديفلوبور متاعها واللي انطلق من سنوات في أورانج ديف سنتر في اللاك. كان الموعد في أول الجمعة مع المرحلة النهائية من البروجي انتربريز بيلوت. الموعد هذا انطلق من أكتوبر 2013 وين تعطت الفرصة لمجموعة من حاملي الشهائد العاطلين على العمل باش يعملوا ديزابليكاسيون الشركات. وعلى امتداد 4 أشهر تم تهيئة انفيرونمون دو ترافاي كامل باش لي زانجينيور هذم يخلطوا ويكملوا لي بروجي نتاعهم. Je m'appelle Zid Sonia, ingénieur jeune diplômé d'Esprit. Le projet, c'était un concept d'e-book store. En fait, une application qui nous permet de télécharger en fait, des articles, à savoir donc, des documents comme des newspapers, des magazines. اسمي أحمد بالغيث, ingénieur informatique, diplômé de l'ENIS. الابليكاسيون اللي خدمت عليها هي اورانج سيلف سيرفيس. الابليكاسيون هذه تسهل لك الاستعمال نتاع لي فونكسيوناليتي وتنجم معنا بها تلوج على لي زاجونس دورانج. Et bien sûr, تشوف toutes les nouveautés et les promotions et les offres d'Orange. البروجي انتربريز بيلوت عطى فرصة للزانجينيور باش يطوروا خدمة ويعطيو ان بروجي في دي كونديسيون وكأنهم دي كونديسيون تاع خدمة حقانية. لكن زاد كانت الفرصة للشركات باش تتعامل مع دي جون تالون وتكتشف مهاراتهم وعلاش لا ما تعملش عليهم في دي بروجي أخرين. Donc, je m'appelle Nizar Mandli, je suis cofondateur et président directeur général de Pinhole. Puis Orange Development Center, donc on a développé une application iOS en partenariat avec Sharika. Donc, dans le contexte d'AI, on a développé une application qui est adaptée pour les iPhones. تنجم تدخل وتتفرج في لي بروغرام اللي انت حاجتك بهم سواء en VOD soit en replay ou tu peux interagir aussi avec tes amis soit à travers Facebook ou le Twitter. C'était un feedback satisfaisant par rapport à eux. Donc في un temps record de presque 3 mois ولا أقل شوية on a pu développer l'application. خرجنا un premier proof of concept qui est tout à fait fonctionnel. البروجي انتربريز بيلوت نتاع اورانج تونيزي عطى في الاخر مجموعة نتاع 9 تطبيقات طوروها 12 انجينيور تونسي في اورانج ديف سنتر اللي كالعادة يحل الباب نتاعو لكل واحد يحب يغطس اكثر في عالم الديفلوبمون دابليكاسيون موبيل. موعدنا بالنسبه لاي تك اليوم وفاء الجمعه الجايه ان شاء الله باش نتقابلوا من جديد في اخبار جديده. والجمعه الجايه باش نحكي لكم على تابلت هي واحده من اشهر لي تابلت في العالم لكنها ماهيش باش تكون كوميرسياليزي في بلادنا. تفاصيل التابلت هذه تلقاوها الجمعه الجايه في اي تك. بعد شويه المينوت اورانج ونقول لكم في الامان. جيان آخر تكنولوجيا وأسواق ما كيفهاش. هذه لايتاك ولا بلاش؟ جيان ما يغلى عليك شيء. ما يغلى عليك شيء.